السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناتكم مطبخ وتدابير أم جينان. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة وعافية كما عودناكم بوصفاتنا الرائعة والمتميزة. اليوم جيناكم وصفة، هذه الوصفة رائعة ومليحة بزاف، خاصة للناس اللي راهم عانوا في الشتاء من الكحة والسعال المزمن. هذه الوصفة مفيدة جدا للسعال. نتمنى انكم غير تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا واش فيها هذه الوصفة وتستفادوا وتفيدوا بعضكم. قبل ما نبداو في الوصفه تاع اليوم، نتمنى من كل واحد دخل عند جديد للقناه يشترك فيها ويضغط على جرس التنبيهات باش يوصله كل جديد عند تنزيل الفيديو الجديد. هذا الخطوه ما تنساوهاش، وما تنساوش تدخلوا في الصفحه تاع الفيسبوك تاعي، انا درتها لكم في الوصف. نرجعوا للمكونات تاع هذه الوصفه، وحنا واش نحتاجو في هذه الوصفه. هذه الوصفه سهله بزاف، مكوناتها موجوده في اي بيت، مكاش اللي ما عندهاش هذه المكونات. واللي ما عندهاش راح يشريهم لانهم مليح بزاف ومفيدين جدا جدا. في البيت تاعكم لازم يكونوا حاضرين في البيت، والكثير منا دائما يكونوا عنده حاضرين هذه المكونات. راح نبداو بالمكون الاول واللي هو الكمون. الكمون مفيد جدا في علاج الكحة. الكمون راح يشافينا من الكحة، وبزاف الناس يستعملوه، ولكن اليوم راح نستعملوه احنا بطريقة مختلفة. الفوائد تاع الكمون، راح كاين كثير من الفوائد في الكمون، خاصة في الجهاز التنفسي. الكمون يمنع عنا من تطوير السعال في الجهاز التنفسي لأنه يجفف لنا المخاط الزائد. كذلك الكمون غني بالحديد ويحوي كمية كبيرة من الفيتامين سي، والتي هذه الكمية راح تعتبر ضرورية لسلامة الجهاز المناعي. الكمون كذلك يعززنا من عملية السعال والبصق، وذلك لأنه يساعدنا في فقدان البلغم من الحلق والرئتين، كما أنه يقضي كذلك على الالتهاب. المكون الثاني وهو زيت الزيتون. زيت الزيتون عنده فوائد كثيرة ومليح بزاف. بزاف الناس كذلك يستعملوا زيت الزيتون، احنا نستعملوا زيت الزيتون البكر، زيت الزيتون الحر، لأنها عندها فوائد كثيرة ويكون ثقيل، يكون شباب بزاف. لزيت الزيتون فوائد كثيرة، نذكر منها أنه يهدئ لنا من السعال ويعالج لنا المسببات الكحة المرضية. كذلك زيت الزيتون مضاد للالتهابات ويساعد لنا الجسم على التخلص من البلغم، وكذلك يساعدنا على توسيع الشعب الهوائية. وزيت الزيتون يحسن من عملية التنفس. نرجع للمكون الثالث والأخير وهو العسل الحر. العسل الحر مذكور في القرآن أنه مليح للتداوي وعنده فوائد كبيرة وبزاف الناس يستعملوه، حتى الأطفال الرضع والصغار بزاف، لأنه فوائده متعددة. لأن العسل يعد ملطف والملطف ويقلل لنا من التهيج ويساعدنا كذلك على التخلص من السعال. هذه الوصفة راح تفيدكم بزاف في القضاء على الكحة. هذه الوصفة راهي مليحة بزاف للكحة، تقضي لكم عليها في ضربة واحدة، ما غاديش تعاودوا تشروا دواء من عند الصيدلية. ان شاء الله غير تجربوها، هذه الوصفة مجربة. بلا ما نطولوا عليكم نرجعوا لطريقة تحضير هذه الوصفة. نحتاج اولا راح نديروا ملعقه صغيره منها الكمون. انا عندي هذا ليساشي صغار، نتوما تقدروا تشروه بالميزان وديروا ملعقه صغيره. هاد الساشيه الصغيره راح نديرها كامل، واللي ما عندهاش هاد الساشيه الصغار دير ملعقه صغيره من الكمون المطحون. نضيف عليهم الملعقة تاع زيت الزيتون، ملعقة صغيرة كذلك من زيت الزيتون، ثم نضيف ملعقة تاع العسل الحر. لا، العسل لازم يكون حر، لأن العسل العادي ما راحش يفيدنا في هذه الوصفة، لازم نديروا العسل الحر. كما تعرفوا العسل الحر راه مفيد بزاف في الكثير من الأمراض للتداوي. أنا استعملتكم في هذه الوصفة، هذه الوصفة ناجحة ومجربة كذلك. نتمنى انكم غير تجربوها وتردوا لنا الراي تاعكم في التعليقات باش الناس هكذا تستفاد. راح نخلطوهم مليح حتى نتخلطوا لنا هاد المكونات جيدا. راح نحصلوا في هذا الخليط بهذا القوام اللي راكم تشوفوا فيه، ما راحش يجي جاري بزاف وما راحش يجينا ثقيل بزاف.
حيجي في هذا الشكل. تحصلوا على ملعقه صغيره بهذا الخليط، راه تحصلوا على ملعقه صغيره. هذه الملعقه نستعملوها مره فقط، ونستعملوا هذه الوصفة 3 مرات في اليوم. راح ناخذ ملعقة في الصباح، ملعقة عند الغداء، وملعقة قبل النوم لمدة 3 أيام. وإن شاء الله بربي راح تشفوا من هذا المرض أو السعال. تقدروا تستعملوه للأطفال ما فوق 2 سنين، لأنه مفيد جدا. أنا قلت لكم بهذه النصيحة المفيدة، إن شاء الله غير تجربوها وإن شاء الله تستفادوا. ما تنسوش غير تدعونا بدعوة تاع خير، وما تنسوش تخلونا لايك للفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.